السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم اصحابكم كيكومي عاملين ايه؟ رجعت لكم تاني، وحشتوني جدا جدا من اخر فيديو معاكم. الفيديوهات اللي فاتت قلت لكم في الفيديو اللي فات ان انا هعمل لكم ريفيو ما بين خيطين. الخيطين حلوين جدا، جربت الخيطين، ما حبيتش اعمل الريفيو من غير ما اجرب الخيطين، فجربت الخيطين ورجعت لكم اقول لكم يعني ايه احلى خيط فيهم عجبني وايه الخيوط الحلوة. واستنوا الفيديوهات الجاية هنزل فيها طريقة عمل الورد ده من سلسلة فيديوهات بوكيه كروشيه. تابعوني عشان تشوفوا الطريقة بتاعت كل حاجة فيهم، هتنزل الفيديوهات الجاية سواء الوردة البلدي او فرع الشجر. اهو فرع الشجر والوردة البلدي برضو طريقتها هتنزل الايام الجاية. تابعوني عشان تتفرجوا على الفيديوهات الحلوة دي من سلسلة فيديوهات بوكيه كروشيه. اما الفيديوهات اللي فاتت، اول فيديو نزلنا فيه الوردة الحلوة قوي دي بكل تفاصيلها بطريقة عملها، شكلها حلو قوي. انا بس مش عارفة اجيبها كاملة قدام الكاميرا لان هي كبيرة قوي. تمام اهي. الوردة دي جميلة قوي ونزلت معانا برضو في الفيديوهات اللي فاتت. نزل برضو معانا في الفيديوهات اللي فاتت، نزل معانا وردة اللافندر اللي عملناها وكانت حلوة جدا جدا. بصوا حلاوتها. تمام كده. دلوقتي بقى تعالوا اقول لكم ونعمل مع بعض الريفيو اللي انا قلت لكم عليه، اللي هنعمله ما بين خيطين، والخيطين حلوين جدا واثبتوا فعلا نجاحهم. خيط اليزا ديفا والخيط اوليفيا. تمام كده. انا خيط اليزا ديفا بحبه جدا، بحب لمعته، بحب برمته اللي هي المارسليزيه بتاعته. بصوا البرمه، بحب ان هو مبروم قوي. تمام كده. عملت منه ايه؟ اول حاجة عملتها من الخيط الاليزا ديفا وكانت الوردة دي عملناها في الفيديو بتاعها بالخيط الاليزا دي. تمام كده. عملت منه كمان ايه عملت منه كمان الورد اللافندر دوت، واكيد شفتوا الفيديو بتاعه، لو مفرجش على الفيديو بتاعه يتفرج عليه. اما الوردة اللافندر اللي باللون اللافندر دي عملتها بخيط اوليفيا. عايزه اوريكم الفرق، هو تقريبا مفيش فرق غير في حاجتين اتنين. الفرق معايا في التخن، ده مدي فوليوم اكتر، يعني ده خيط اوليفيا مديه فوليوم اكتر، وده لان الفتله بتاعتها مش مبرومه كفايه اهي. بصوا لما احط فتله اوليفيا جنب الديفا، بصوا كده في فرق في البرمة. الديفا مبروم اكتر منه، فهو ده اللي اداني الفوليوم هنا. شايفين؟ تحسوا ان الطبقات بتاعتها اكتر، انها كمان بتتحرك. هنا لا، هي بتتحرك معايا بس الطبقات مش اكتر. طيب ايه الفرق كمان؟ الفرق ان الديفا فيه لمعة حلوة قوي. يا رب تكون واضحة في الكاميرا اللمعة اللي في الديفا، ودي اكتر حاجة انا بحبها فيه. شايفين بيلمع ازاي الخيط؟ حرير اكتر. تمام. معنى كده ان اوليفيا وحش؟ بالعكس عجبني جدا جدا جدا. وفي حاجات اكتشفت انها لما تتعمل بيه هتكون احلى من الديفا. فانا الخيط حلو، بس هو لمعته مطفي شوية، لمعته مطفية شوية عن الديفا. لما هحطها في وسطيهم اهو، كل الخيط الديفا بيلمع ما عدا هي مطفية شوية، بس شكلها حلو جدا برضو. الفوليوم بتاعه اعلى. دي تعالوا نشوف كده، دي الوردة البلدي، الفيديو بتاعها هينزل كمان يومين 3 بإذن الله، نظبطه وننزله. دي كده الوردة البلدي معانا، عملتها بخيط اوليفيا، ما عملتهاش بالديفا. تمام. اهي البقرة بتاعتها، البقرة 50 جرام عملت لي الوردة دي، ولسه فيها تقريبا يعمل وردة كمان. فدي كده وردة البلدي شكلها حلو قوي. ليه بقى قلت لكم ان الخيط ده حلو جدا؟ الخيط ده حلو لما بيبقى فيه حاجة انا عايزة اديها فوليوم، عايزة اديها مساحة، عايزة اديها ورد طبقات كده. بصوا الوردة طبقاتها كتير ازاي، وفي نفس الوقت منفوشة، مش يعني مش عاملة كده، مش بصوا الطبقات بتاعتها منفوشة ازاي. فدي عشان كده عجبني قوي خيط اوليفيا فيها. لما نفذت نفس الوردة بس انا نفذتها على شكل اصغر،
مش عشان حاجة، مش عشان انا عايزاها صغيرة، عشان بس انا عايزاها اعرف الفرق ما بينهم في الوردة. لما نفذت نفس الوردة بالخيط الديفا ما عجبتنيش زي الوردة اللي بالخيط الاوليفيا. طبقاتها كتير طبعا، دي مش نفس العدد يعني، عشان بس ما نقارنش في عدد، ده مش نفس عدد السطور دي خالص. بس كإحساس الطبقات بتاعتها، الفوليوم مفيش يعني، المفروض دول كانوا يدوا فوليوم اعلى من كده شوية. الديفا ما ادانيش الفوليوم دوت. اهو لمعتها حلوة، بس لما بتكون في وردة بلدي او وردة عايزة اديها طبقات اكتر، عايزة اديها فوليوم، عايزة اديها ان هي تكون منفوشة كده اكتر، فلا طبعا الاوليفيا عجبني اكتر في الوردة دي. تمام كده. تعالوا نشوف ورقة الشجرة. عملت واحدة بخيط اوليفيا اهي، وعملت واحدة بخيط الديفا، مفرقوش خالص عن بعض. يمكن هو بس الفرق في اللمعة، انما في الشكل الوردة في اي حاجة مفرقوش خالص عن بعض. بصوا كده، اللونين حلوين والشكلين حلوين. آه يعني بجد لا حلوين جدا. فالخيط ده بين ان هو سعره طبعا سعره مش غالي، وفي نفس الوقت هو يعني خطف قلبي كده ان هو خيط بالسعر ده تكون جودته كده لما يتحط جنب الديفا مفيش فرق كبير خالص ما بينهم غير في اللمعة البسيطة دي. فلا هو حلو قوي. بصوا كده اهو، عجبني جدا. انا حبيت اعمل واحدة مخصوص بالديفا وواحدة بالخيط دوت عشان خاطر نعرف الفرق ما بينهم. بصوا اهو، الاتنين نفس الاتنين نفس الجودة، نفس الشكل، نفس كل حاجة، بس الخيط ده بيلمع شوية بسيط عن الخيط ده. تمام كده. ممكن يبقى فيه فرق في الحجم، بس هو يعني بصوا لا هو نفس الحجم اهو. الوردتين اهم، انا حركتها بس اهي نفس الحجم فرعين الشجرة. فعجبني جدا، مفيش فرق فيه في ورق الشجر خالص. يعني ورق الشجر زيه زي الديفا ما فرقش خالص، فرق معايا في الوردة ان هو اداني فوليوم اكتر. تمام كده. وريتكم كده كل حاجة عنه. تعالوا اوريكم الدرجة، بس لما بيكون نفس هي دول نفس الدرجة تقريبا يعني مش بالظبط، بس تقريبا نعرف نجيب نفس الدرجات من اوليفيا، هي نفس الدرجات من الديفا. تمام كده اهو. ده سمك الديفا وده سمك الاوليفيا. حاسه ان مفيش فرق ما بينهم غير ان الديفا مبروم شويه عن اوليفيا، بس كجوده الاتنين حلوين جدا. آه تعالوا بقى دلوقتي اقول لكم الفايده بقى واخر الفيديو ده. ده كده كان الاخضر بتاع اوليفيا، وده بتاع الديفا. دي ديفا. تمام كده. الخيطين حلوين قوي. لو انتي محتاجة حاجة توفري يعني التكلفة ما تبقاش عالية عليكي قوي، اختاري الخيط دوت. لو هتعملي بيه الورد حلو مش وحش. بيدي خصوصا في الورد زي ما قلت لكم، الورد البلدي ده بيدي فيه فوليوم وكثافة كده للوردة، تحسيها منفوشة شوية، فبيكون حلو قوي. لو انتي حابة ان انتي عايزة اللمعة اللي في الخيط او كده، هتختاري طبعا الاليزا ديفا. في الوان طبعا، كل الالوان متاحة من الديفا بتتباع. تمام كده. وده الاخضر بتاعه، ده الاصفر بتاع الديفا. طبعا في الوان كتير بس انا معرفتش يعني مش هعرف اصور، مفيش مكان احطها فيه. تمام كده. فكده حبيت اوريكم الفرق بين الخيطين والوانهم اللي معايا النهارده. يا رب يكون الفيديو عجبكم واكون قدرت افيدكم. ولو في اي سؤال محتاجين تسألوهولي ابعتهولي سواء على التطبيق الازرق او سواء هنا في كومنتات. اكتبولي كومنت بسألكم وهرد عليه. لو السؤال محتاج فيديو زي ده كده هرد عليكم في فيديو، ولو السؤال عادي هرد عليكم في كومنت. ويا رب اكون قدرت افيدكم واقول لكم الفرق بين الخيطين ايه، يكون الريفيو واضح عن الخيط ده. على فكرة الريفيو ده والله مش لإعلان لا لديفا ولا لأوليفيا. الخيط ده الفيديو دوت بس عشانكم انتم، عشان لو حابين يعني لما تشوفوا فيديوهات بتاعة بوكيه كروشيه
من كوكي كومي تعرفوا نشتغل بإيه أو نجيب إيه، طب نعمل إيه. لأ، مبدئيًا ممكن تخلّيكِ في الخيط دوّة سعره حلو عليكِ، تقدري تشتريه، البَكَرة فيه 50 جرام مش 100 جرام، فسعرها حلو جدًا، تقدر تعمل لِك وردة، وردتين، 3 على حسب حجم الوردة اللي هتعمليها، وممكن تعمل لِك ورد كتير جدًا من وردة اللافندر لإنها مش بتاخد خيط خالص، هتعمل لِك برضه كتير أوي من فروع الشجرة دي، لإنها برضه كمية الخيط بتاعتها قليلة أوي، فتقدري تبدئي بيه لو أنتِ هتبدئي مشروع مش هيفرق خالص عن الديفا. لو أنتِ حابة إن الشغل بتاعِك يبقى بيلمع وحابة لأ هاشتغل بالديفا يعني هاشتغل بالديفا، تقدري بقى لو أنتِ عايزة تعملي الوردة البلدي كتّري جدًا في عدد الطبقات، يعني مثلًا بدل ما هابتدي ب100 سلسلة لأ، ابتدي ب120 ب140 سلسلة عشان تدّيكِ الvolume بتاعها يبقى زي الوردة اللي في الأوليفيا. وكده أقول لكم باي باي عشان الفيديو أنا محتاجاه يكون قصير، مش عايزة الفيديو يكون طويل عشان أي حد يعرف يتفرّج عليه. أقول لكم باي باي، ما تنسيش تشتركي في قناتي وتفعّلي زر الجرس عشان يوصل لِك كل جديد، واكتبي لي comment حلو منِّك وقولي لي بتتابعيني منين. باي باي.